السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الإعدادي، أهلا بيكم في فيديو جديد. زي ما وعدناكم اللي احنا هنحل تمارين كتاب الامتحان على الدرس اللي احنا شرحناه عناصر المناخ، ومشروع بالتفصيل الجزء أول والجزء الثاني على القناة موجود، ممكن أحط اللينك في الوصف. أتمنى إنك تتابع معايا، ولازم الحل أفضل من الشرح مليون مرة بأمانة، يعني هو اللي بيثبت المعلومة. وأنا أحب أشكرك على تعبك ومجهودك. انا اعرف بعض الطلاب يعني حتى ما بيسمعوش الشرح، انت جاي تسمع يعني الحل وسمعت الشرح اكيد طبعا، فانا اهنيك طبعا، انت طالب مجتهد، وباذن الله الدرجه النهائيه في الدراسات تكون معاك باذن الله. معاك استاذ منوب سعد، وهنكمل ما بدأناه في شرح. يعني احنا خلصنا شرح، انا هلخص لك الشرح مره تاني، النقاط المهمه يعني في الدرس، ونبدأ نحل على طول. عناصر المناخ، عرفنا ان في تعريفين مهمين جدا في عناصر المناخ، هو المناخ والطقس، وعرفنا الفرق بينهم الفترة الزمنية. بعد كده عرفنا عناصر المناخ هي حرارة وضغط جوي ورياح وامطار. اولا الحرارة، قلنا الحرارة هي اهم عناصر المناخ، بما تفسر ليه بقى؟ عشان هي تؤثر على باقي عناصره اللي هم الضغط والرياح والامطار. تختلف درجات الحرارة من مكان لآخر على سطح الأرض بما تفسر بسبب عدة عوامل، وهم 5 لازم نحفظهم زي اسمك، زي اختلاف المكان أو موقع المكان بالنسبة لدوائر العرض فقط، مش خطوط الطول. أنا بقول لك اختلاف موقع المكان بالنسبة لدوائر العرض. 2 التضاريس والقرب والبعد عن المسطحات المائية والغطاء النباتي وطول وقصر النهار. تعالى ناخد لمحة على كل واحدة فيهم بسرعة. اختلاف موقع المكان بالنسبة لدوائر العرض، جالك ترتفع درجة الحرارة كلما اقتربنا من دائرة الاستواء، وتقل درجة الحرارة كلما ابتعدنا عنها، سواء في الشمال أو في الجنوب. بما تفسر ليه بقى؟ عشان أشعة الشمس بتكون عمودية بالطبع عند دائرة الاستواء، بتكون مائلة كلما ابتعد عنها في الشمال وفي الجنوب. طب التضاريس، زي ما وصفنا وقلنا كلما ارتفعنا 150 متر عن سطح البحر تقل درجة واحدة مئوية، وتكون قمم الجبال فيها ثلوج، زي كينيا، جبل كينيا اللي عندنا في المنطقة المدارية الحارة غزيرة المطر في أفريقيا. عندنا ثالث عنصر القرب والبعد عن المسطحات المائية. قلنا المسطحات المائية تعمل على تلطيف درجة الحرارة أو إعدادال درجة الحرارة، بما تفسر لأن المياه تعمل على تلطيف وتحسين درجة الحرارة من المناطق القريبة منها سواء صيفا أو شتاء. رابع عنصر عندنا الغطاء النباتي، وهو بيأثر في درجة الحرارة إزاي؟ حيث أنه بيمنع وصول أشعة الشمس مباشرة إلى الأرض. طول وقصر النهار، قلنا في الصيف النهار بيكون طويل، وده بيترتب عليه ان الارض بتلتقي كميه كبيره من الاشعاع الشمسي، وبالتالي بترتفع درجه الحراره. طب في الشتاء بتكون النهار قصير، ويترتب على ذلك ان الارض بتتلقى كميه قليله جدا من الشمس، وبذلك تنخفض درجة الحرارة. بعد كده خدنا الضغط الجوي والرياح، وقلنا إن الرياح بتأتي من الضغط المرتفع إلى الضغط المنخفض، والعلاقة بين الضغط المنخفض والضغط المرتفع علاقة عكسية، حيث أن درجة الحرارة المرتفعة بتكون مع الضغط المنخفض، ودرجة الحرارة المنخفضة بتكون مع الضغط المرتفع. ويأتي الهواء بحركة أفقية من الضغط المرتفع إلى الضغط المنخفض. وعرفنا أول أنواع الرياح اللي هي الرياح الدائمة، وهي يعني يعتبر أهم رياح عندنا في المنهج، والتعريف بتاعها بيقول لك اللي هي تهب بانتظام طوال العام من مناطق الضغط المرتفع إلى مناطق الضغط المنخفض. وبعد كده قسمناها للتقسيم اللي هي ديت اللي قدامنا، وقلنا إن هنا في النص عند دائرة الاستواء في رياح تجارية وسموها الرياح التجارية عشان هي كانت بتحرك السفن. بعد كده في هنا رياح قطبية وهنا رياح قطبية، وبعديهم رياح عكسية في كل من الاتجاهين، وكنا مقسمينها. بس في نقطة مهمة في الرياح التجارية، بيقول لك تأثيرها تعمل على تلطيف درجة الحرارة بما تفسر لقدومها من جهات أقل حرارة. يبقى الرياح التجارية تعمل إيه؟ على تلطيف درجة الحرارة بما تفسر لقدومها من جهات أقل حرارة. بعد كده برضو الرياح العكسية تعمل على تدفئة الجو، وعندنا الرياح القطبية. ناخد بقى الرياح الموسمية، وهي بتهب يعني في اختلاف الموسمين الصيف والشتاء. في موسم الصيف بتكون ممطرة لأنها تهب من الماء إلى اليابس، وفي موسم الشتاء الرياح الشتوية يعني بتكون جافة لأنها تهب من اليابس إلى الماء. والرياح الصيفية التي تهب بأمطار بتكون ممطرة، بتكون موجودة في جنوب شرق آسيا وبتسبب أمطار غزيرة. بعد كده عندنا الرياح المحلية، وقلنا الرياح المحلية عاملة زي الدوري المحلي عندنا هنا في القاهرة أو في مصر،
بيكون تأثيرها تأثير محلي فقط على المنطقة اللي هي موجودة فيها، زي رياح الخمسين عندنا في مصر بتهب على مصر فقط في فصل الربيع، وبتكون رياح محملة بالرمال والأتربة، وسموها رياح الخمسين. دي معلومة لك انت يعني، عشان بتكون بين فصل الربيع وفصل الصيف، وهي بتكون عبارة عن 50 يوم. وبعد كده رياح الهبوب بالسودان نفس النظام، بيكون محمله بالرمال والاتربه. نسيم البر والبحر وشرحناه، شرحنا الاثنين. هيجينا سؤال عليهم ونبقى نشرحهم في الاسئله. بعد كده الامطار، وعرفنا ان في عندنا 3 امطار، انواع من الامطار. عندنا الامطار الصعوديه اللي بتكون موجوده عند خط الاستواء او دائره الاستواء، المنطقه الاستوائيه يعني، بتكون الشمس عموديه عند دائره الاستواء، بيتبخر بخار الماء ويصعد ويتكاثف وينزل على هيئه امطار غزيره. طب الامطار التضاريسيه بتكون ناحيه الجبل في بحر، الشمس بتتعامل على الماء او على هذه النهر يعني، بيرتفع بخار الماء ويجي بقى الرياح تحركه يطلع فوق الجبل ويتكاثف ويعمل سحابة وينزل على هيئة أمطار. بعد كده الأمطار الإعصارية اللي بتكون بسببها البرق والرعد، حيث يتقابل الهواء البارد مع الهواء السخن، يصعد الهواء السخن فوق الهواء البارد ويتكاثف وينزل على هيئة أمطار. ده بالنسبة للأمطار. بعد كده مناطق اللي بيكون فيها الأمطار غزيرة ومتوسطة ونادرة، قلنا في المنطقة الاستوائية بتكون غزيرة، وفي الساحل الشمالي لأوروبا اللي هو عند البحر المتوسط كده بتكون الأمطار متوسطة ونادرة في الصحاري زي الصحراء الكبرى عندنا في شمال أفريقيا. الإنسان أفرط في استخدام التكنولوجيا مما أضر بالبيئة. ما النتائج المترتبة على ذلك؟ أدى ذلك إلى حدوث بعض التغيرات المناخية زي ارتفاع درجة الحرارة وانتشار الجفاف والتصحر وانتشار الأعاصير. نتجه بقى للأسئلة. السؤال الأول، اختر أكثر العناصر تأثيرا في تغيير حالة المناخ، الضغط الجوي ولا الحرارة ولا الأمطار ولا الرياح؟ قلنا طبعا الحرارة أكبر عنصر في تغيير درجة الحرارة أو في تغيير حالة المناخ. رقم 2، تسقط أشعة الشمس عموديا طوال العام عند دائرة الاستواء. سهلة دي. قد تتشابه درجات الحرارة في مدينتين مختلفتين في الموقع بالنسبة لدوائر العرض نتيجة عامل ايه؟ سقوط الأمطار. ليس التضاريس طبعا الغطاء النباتي ولا طول وقصر النهار. يشترك أكثر من عامل في ارتفاع درجة الحرارة من منطقة الصحراء، أو في منطقة يشترك أكثر من عامل في ارتفاع درجة الحرارة في منطقة الصحراء الكبرى. منها إيه؟ في أكثر من عامل يعني بيخلي منطقة الصحراء الكبرى ديت شديدة الحرارة. البعد عن دائرة الاستواء وقلة الغطاء النباتي. لا طبعا احنا لو بعدنا عن دائرة الاستواء هنا بيكون درجة الحرارة بتقل، احنا عايزين اللي ترتفع. تعامد الشمس عليها وقلة الأمطار. ممكن والله. البعد عن المسطحات المائية وقلة الغطاء النباتي. دي صح دي. وجود الجبال وقلة الأمطار. لا. تعامد الشمس عليها، هي الشمس مش متعامدة عليها بس هو ما فيش مسطحات مائية تعمل على تلطيفها. وارتفاع وعدم وجود ايه؟ وقلة الغطاء النباتي. ما فيش غطاء نباتي. الدرس المستفاد من الافراد في استخدام التكنولوجيا في العصر الحديث ان الارض مستقر لحياة الانسان. لا، الارض مش مستقر لحياة الانسان. التوازن البيئي مسؤولية الانسان طبعا. المناخ اهم عناصر النظام البيئي. تبيه وبعدين النظام البيئي يعتمد على تدخل الانسان. لا طبعا احنا مش عايزين تدخل الانسان اصلا، يبقى مسؤولية الانسان. تعمل الرياح نقط على تدفئة المناطق التي تهب عليها. طبعا الرياح العكسية وقلناها فوق. الرياح التي تهب بانتظام طوال العام. هل رياح الخمسين غلط؟ دي رياح محلية، ورياح الهبوب رياح محلية. طب الرياح العكسية لا، دي رياح دائمة فعلا بتهب بانتظام. نسيم البر والبحر لا. تهب الرياح نقط باتجاه الضغط المنخفض الاستوائي. دي الرياح التجارية. تهب الرياح نقط من دائرتي عرض 30 شمالا وجنوبا الى الدائرتين القطبتين الشمالية والجنوبية. هي الرياح العكسية. وعايز تبص على الرسمة والرسمة اللي هي فوق وتجرى الرياح دي تاني بتهب منين ومن دائرة عرض دي والحد دي يعني هتفيدك اكتر عشان عليها اسئلة كتير. تتشابه الرياح القطبية مع الرياح التجارية في ايه؟ الرياح القطبية والرياح التجارية يتشابهوا في ايه؟ هل في الاتجاه؟ هل في المناطق التي تصل اليها ولا في التأثير ولا المناطق التي تهب منها؟
تتشابه في الرياح القطبية والرياح التجارية. الاتنين دول بيتشابهوا في الرياح في الاتجاه اللي هم رايحين، هما الاتنين رايحين في اتجاه المنخفض، إلى الضغط المنخفض. تهب على السودان رياح محلية تسمى رياح الهبوب. يؤدي اختلاف الحرارة على اليابس والماء المتجولين أثناء الليل والنهار إلى حدوث نسيم البر والبحر. يصاحب سقوط الأمطار نقط رعد وبرق. الأمطار الإعصارية لما قلنا يتقابل الهواء البارد مع الهواء السخن. من مناطق من المناطق متوسطة المطر الساحل الشمالي للبحر المتوسط، فعلا صح، اللي هو غرب اوروبا. المنطقه الاستوائيه لا غلط. الصحراء الكبرى جنوب شرق اسيا لا. اي من المناطق الموضحه باللون الرصاصي على الخرائط الاتيه تسقط عليها اشعه الشمس عموديه، يعني المناطق اللي بيمر فيها دائره الاستواء. ماشي. المنطقه اللي بيمر فيها ماشي هنا اهو يمر دائره الاستواء، يبقى دائره الاستواء بتمر هنا كده يعني بتقسم ما دي افريقيا، دي هي بتقسم افريقيا، لكن احنا مالناش دعوه بامريكا الشماليه ولا لنا دعوه بامريكا الجنوبيه. بس لو امريكا الجنوبيه وهنا بالظبط اللي هو زي هنا كده اهو يبقى قلنا ماشي، لكن دي جايب لك من تحت لا، مدار الجدي من تحت. طب هنا ديت لا ولا دي برضه، يبقى احنا نختار رقم ب. اي من المناطق الموضحه باللون الرصاصي على الخرائط التي يسقط عليها مطر تصاعدي، برضه اللي بيمر فيها خط الاستواء. تعالى نمسح دول بس، اللي بيمر فيها خط الاستواء دي هاي اللي احنا قلنا عليها في امريكا الجنوبيه. ماشي. بعد كده الرسمه المهمه اللي هي فوق، رسمه مهمه جدا على فكره. دائره عرض واحد، دائره عرض الاستواء. اتنين الرياح فين؟ اتنين هنا الرياح دي الرياح العكسيه، وتخرج من دائره عرض 30 شمالا متجهه الى الدائره القطبيه الشماليه. الرياح نقط فين؟ 3 هنا الرياح العكسيه تخرج من القطب الجنوبي متجهه الى الدائره القطبيه الجنوبيه. بعد كده السؤال رقم 3 في الخريطة بيقول لك رقم 9 ده بيمثل الرياح، يمثل الرقم 9 ده الرياح هنا اهو، هنا دي دائرة الاستواء وده ما وراء الجدي، وهنا دي الرياح العكسية. 2 يمثل رقم نقط، رقم نقط الضغط المنخفض عند الدائرة القطبية الشمالية. رقم نقط اللي بيمثل الضغط المنخفض عند الدائرة القطبية الشمالية. يمثل الرقم عند الدائرة القطبية الشمالية الضغط المنخفض، يبقى بالتأكيد هنا اهو ضغط منخفض، هنا ضغط مرتفع، هنا ضغط منخفض، يبقى رقم 5، يبقى رقم 5. المحيط الأطلنطي، استنى عشان الخريطة. المحيط الأطلنطي يمثل رقم 7. 4 الرقم نقط يشير إلى منطقة غزيرة المطر، يبقى هنا يقصد دائرة الاستواء مثلا ولا إيه يا ربي؟ يقصد هنا هو رقم 6، رقم 6 يا شباب عند دائرة الاستواء. يمثل الرقم 1 الضغط المرتفع فيما وراء، رقم 1 أهو يمثل الضغط المرتفع فيما وراء مدار الجدي. الرقم نقط يمثل مدار السرطان، الرقم 4 أهو، الرقم 4. 7 يمثل الرقم 8 الرياح نقط فين؟ 8 اهو، 8 هنا يمثل الرياح العكسيه. ادي هنا منخفض دائره الاستواء، هنا منخفض، يبقى هنا رياح تجاريه وهنا رياح تجاريه، هنا رياح عكسيه وهنا رياح عكسيه. تمام يا شباب؟ هنا رياح عكسيه وهنا رياح عكسيه، هنا رياح قطبيه وهنا رياح قطبيه. ده لو جابها لك على الخريطه يعني. بس انا حاسس الخريطه دي ناقصه، عشان يعني هما المفروض كام رقم 9 ارقام وهنا زي بين 7 بس مش مشكله. نكمل بقى. بيقول لك اكتب كلمه صواب يعني صح وغلط مع التصويب. 1 العلاقه بين درجات الحراره وارتفاع السطح علاقه طرديه. العلاقه بين درجه الحراره وارتفاع السطح علاقه طرديه، يعني كلما ارتفعنا زادت الحراره او قلت الحراره، لا ده علاقه عكسيه. ليه؟ لان كلما ارتفعنا 150 متر تقل درجه واحده مئويه. نستطيع التعرف على حالة المناخ يوميا من النشرة الجوية. فعلا. يؤدي على حالة المناخ، لا حالة الطقس، يبقى دي غلط، آسف دي غلط، دي غلط، حالة الطقس مش حالة المناخ. يؤدي اختلاف المناخ إلى تنوع أشكال الحياة على سطح الأرض، صح. يتشابه الطقس والمناخ في العناصر المكونة لكل منهما، صح. يتمثل الفرق بين الطقس والمناخ في الفترة الزمنية التي يغطيها كل منهما،
صح. رقم 6 تعد الحرارة أهم عناصر المناخ، صح. تتشابه درجات الحرارة على سطح الأرض لأنها مصدرها واحد هو الشمس، غلط طبعا. تختلف من مكان لآخر. ليه تختلف من مكان لآخر؟ بسبب 5 عناصر: الموقع بالنسبة لدائرة العرض، التضاريس، الغطاء النباتي، كذا حاجة تاني بقى. رقم 8 ترتفع درجة الحرارة عند دائرة الاستواء لأن الأشعة الشمسية تكون مائلة، لا يا راجل، عمودية. قد تختلف، يبقى رقم 8 غلط، عمودية. 9 قد تختلف درجات الحرارة بين مدينتين يقعان على دائرة عرض واحدة. ايه ده؟ مش فاهم السؤال. تختلف درجة الحرارة بين مدينتين يقعان على دائرة عرض واحدة، فعلا صح. تغطي الثلوج قمة جبل كينيا رغم وقوعه في المنطقة المدارية الحارة، صح. تتميز المناطق القريبة من المسطحات المائية بالبرودة شداء، غلط، بالدفء شداء. يساعد الغطاء النباتي أشعة الشمس الوصول مباشرة على سطح الأرض، غلط، عدم الوصول إلى سطح الأرض. المناطق مرتفعة الحرارة تكون ذات ضغط جوي منخفض، والعكس صحيح فعلا. صح دي. رقم 14 تعد الرياح القطبية من أنواع الرياح الموسمية، غلط، من أنواع الرياح الدائمة. 15 تعتبر الرياح الخمسين من أمثلة الرياح الدائمة التي تهب على مصر من أمثلة الرياح الموسمية، من أمثلة الرياح المحلية. يبقى رقم 15 هنا الرياح المحلية، غلط. تتقابل الرياح العكسية مع الرياح القطبية عند الدائرتين القطبيتين الشمالية والجنوبية. تتقابل الرياح العكسية مع الرياح القطبية عند الدائرتين القطبيتين الشمالية والجنوبية، صح. تهب الرياح المحلية نتيجة اختلاف الضغط الجوي في مناطق واسعة من سطح الأرض. يبقى تهب الرياح المحلية نتيجة اختلاف الضغط الجوي في مناطق واسعة من سطح الأرض. تهب الرياح المحلية دي، يعني أنا الكلام ده مش نادر خالص، أنا الكتاب ده معفن، لو حد ما يعني معاه الكتاب الامتحان يصوره لي ويبعتوا لي على الواتس. رقم الواتس تلاقوه في الوصف ولا حاجة، عشان أنا بصراحة نظري ضعف. مش نادر الكلام. تهب الرياح المحلية، استنى نمسح عشان مش نادر. تهب الرياح المحلية، حلو، نتيجة اختلاف الضغط الجوي في مناطق واسعة من سطح الأرض، غلط. يسقط المطر التصاعدي على المنطقة القطبية، غلط. تتميز الصحراء المنطقة القطبية ليه بقى اللي هو مش بيسقط على المنطقة القطبية؟ ليه؟ ان احنا قلنا هو بيسقط على المنطقة الاستوائية. تتميز الصحراء الكبرى بانها من المناطق غزيرة المطر، غلط، من المناطق نادرة المطر. يبقى الصحراء الكبرى من المناطق نادرة المطر. في حاجة تاني بعد كده بيقول لك بما تفسر. تعد الحرارة أهم عناصر المناخ، قلنا عشان لأنها تؤثر في باقي عناصر المناخ. اختلاف درجات الحرارة من مكان لآخر على سطح الأرض بسبب 5 عناصر اللي احنا قلناهم: والغطاء النباتي، الموقع بالنسبة لدائرة العرض، التضاريس، طول وقصر النهار. ارتفاع درجة الحرارة كلما اقتربنا من دائرة الاستواء. ليه ترتفع درجة الحرارة كلما اقتربنا من دائرة الاستواء؟ لأن أشعة الشمس تكون عمودية عند دائرة الاستواء. يغطي الجليد قوم الجبال العالية في المناطق المدارية الحارة لأننا كلما ارتفعنا 150 متر عن مستوى البحر تقل درجة واحدة مئوية. 5 اعتدال درجة حرارة الجهات القريبة من المسطحات المائية صيفا، لأن المسطحات المائية تعمل على تلطيف الجو أو اعتدال درجة الحرارة في الصيف. انخفاض درجة الحرارة في المناطق المزروعة والغابات على المناطق المكشوفة، لأن الغطاء النباتي يعمل على عدم وصول أشعة الشمس مباشرة إلى الأرض. هبوب أنواع مختلفة من الرياح على سطح الأرض. سطح الأرض بسبب إيه؟ بسبب اختلاف الموقع بالنسبة لدائرة العرض. تلطف الرياح التجارية درجة حرارة المناطق التي تهب عليها بسبب إيه؟ لأنها تهب من مناطق أقل حرارة أو أقل رطوبة. الرياح الموسمية الصيفية رياح ممطرة. بما تفسر رياح ممطرة؟ لأنها تهب من الماء اليابس. سقوط الأمطار الصيفية الغازية على جنوب شرق آسيا. ليه بقى؟ لأن هذه الرياح تكون تهب من الماء اليابس برضو. نفس السؤال، خلي بالك ممكن نلعب فيه. بيقول لك سقوط، يعني 9 و10 نفس السؤال نفس الإجابة. سقوط الأمطار الصيفية الغازية على جنوب شرق آسيا دي تبع الرياح الموسمية الصيفية، لأنها تهب من الماء إلى اليابس.
11 حدوث النسيم البر ونسيم البحر بسبب ايه؟ بسبب اختلاف الليل والنهار. سقوط الامطار الاعصاريه نتيجه تقابل الرياح البارد مع الرياح او الهواء البارد مع الهواء السخن. حدوث تغيرات مناخيه في العصر الحديث بسبب الافراط في استخدام التكنولوجيا من ناحيه الانسان. مناهج مترتبه على طول النهار في فصل الصيف، ترتب على ذلك ارتفاع درجة الحرارة أو ترتب على ذلك تلقي الأرض كمية كبيرة من أشعة الشمس. اختلاف مناطق حد نقدر اختلاف مناطق الضغط الجوي على سطح الأرض. مناهج مترتبة على اختلاف مناطق دي ولا دي متفسر ولا ده المقصود ولا إيه؟ أنا محلناش بالمقصود على فكرة. الكتاب ده غريب. حد يبعت لي يا شباب، يصور لي كتاب ويبعت لي التمارين على الواتس بتاع كل درس كده، بيصورها لي تصوير حلو ويبعتها لي. ما المقصود بالمصطلحات الجغرافيه الآتية؟ مناخ، معنى المناخ ايه؟ قلنا المناخ هو متوسط حالة الجو في فترة زمنية طويلة من حيث الحرارة والضغط الجوي والرياح والأمطار. الطقس هو وصف حالة الجو في فترة زمنية قصيرة قد تكون يوم أو يومان من حيث الحرارة والضغط الجوي وكل الكلام ده. رياح دائمة تهب بانتظام طوال العام. رياح محلية تهب زاد التأثير المحلي على الدولة التي تهب عليها. حلينا دول. بعد كده ما النتيجة المترتبة دي طبعا النتيجة المترتبة. اختلاف مناطق الضغط الجوي على سطح الأرض